سلام البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ صحيحتكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، نتوما وحبابكم قراب والبعاد وكل من عز عليكم. اليوم بغيت نشارك معكم ماشي طياب، ولكن حنا مرة مرة كنديروا شي حاجة كنسميوها family night. family night normalement كنتعشاو وكنهزوا العشاء وكنصبروا شوية عاد كنحطوا الشيء الاخر. اليوم غادي ندير كلشي دقه واحده. اهم حاجة في هاد family night انه اليوم ما غاديش نطيب. كاين طياب ولكن انا ما غادا نوجد، ما غادا نقطع، ما والو، ندير كلشي موجود. غادي ندير chicken nuggets، غادي ندير spring rolls او spring rolls ديال الخضره. هادشي كلشي موجود bien sûr. وغادي ندير les mini حمص، هادو بجوج شارياهم من Costco، وهادو bien sûr راه كاينين في اي حاجه، اي مكان تمشيو ليه. وغادي ندير معاهم الزيتون، les cornichons ولا هادشي مرقد، خضرة مرقده وحوايج اخرى. وهانتوما معنا دابا ال air fryer كيسخن، غادي ندير الزيت يسخن. ال air fryer غادي ندير فيه الناجتس والزيت غادي نقلي به spring rolls، وهانتوما معايا. ال air fryer déjà سخنات، غادي نرشها بالزيت. وغادي نحط هادو. صافي دابا كلشي مقاد، كنديرها غير هكا عشوائيا، ماشي ضروري نستف ما نستف، اصلا بعدا مرة مرة غادي نبدا نقلب. OK البنات، انا حطيت هنا الزيت يسخن باش نقلي spring rolls، ودابا en attendant غادي ندير واحد la boisson. هاد la boisson كتعجبني بزاف، خصوصا في الصيف. غادي نبداو بال ice، غادي نحط الثلج، غادي نزيد معاه طريفات ديال التفاح، وهنا شوية ديال النعناع، ياك. غادي ندير معاه عصير ديال التفاح، ومن بعد غادي نزيد ال other version ديال سبعة فوق اش خلا واحد المرحوم. فانتم عرفتوني علاش كنهضر، اي ديك المونه اللي كتكون بيضة و المهم gazeuse. ممكن ديروا معاه Perrier، ولكن نتوما عارفين الولاد الصغار ما كيعجبهمش Perrier، انا شخصيا كيعجبني، ولكن غادي ندير هادي. البنات جربوه راه كيجي كيحمق. ها هما spring rolls كيتقلاو، chicken nuggets قرب يطيب، ال drink راه كيتصاوب لداخل، فجبديه في الثلاجة كيطلق على خاطرو. ودابا غادي نحط الزيتون بالانواع، راه عندي الكحل الخضر، وكيف قلت لكم غادي نحط المخللات، وغادي ندير معاه شوية ديال ال sweet، شي حوايج اخرين اللي جبت من كاين من Costco. البنات صافي ساليت spring rolls و chicken nuggets، قطعت معاهم الخيار ومطيشه. غادي نحط الزيتون المخلل ونزيدو الشيء الاخر. دابا غادي نحط les macarons، هادو خديتهم البنات من Costco. بصراحة انا اول مرة نجرب les macarons ديال Costco، فما عرفتهمش كي غادي يجيو، mais j'espère يطلعوا زوينين. انا واحد صاحبتي معايا في الخدمة قالت لي راه كتشريهم كيعجبوها، donc نشوف. OK البنات، داك ال drink اللي صوبت درت ليه ال foil باش منين نجي نكب ما يتكبش داكشي كلشي في الكاس، لانه كيف قلت لكم normalement خص تكون قرعه، ولكن عرفتي داك اللي كتكون عندها الغطا وكتصفي عندي، ولكن انا ما لقيتهاش، ما عرفتش فين مشات ليا، او بالاحرى فين حطيتها. البنات داكشي اللي بقى ليا في ال juice غادي نزيد عليه المناضه، وغادي نخليه، ما بقاش ليا ال apple. انا قلت ال apple غادي يكفي، ساعة ما كفاش، ولكن ماشي مشكل. mais البنات vraiment جربوه راه زوين. غادي نحط البنات الناتشوز ولا شنو هي Tostitos، المهم هاد النوع ديال الشيبس. نحط معاهم هادي ممكن توجد، ولكن كيف قلت لكم انا غادي ندير الساهل. وغادي نحط شوية ديال الزريعه، وهنا غادي نحط شوية ديال المكسرات. الناس هذا كنشري من كوسكو معسل زوين. هاد الطبيله ديالنا واجدة، حطيت فيها كيف قلت لكم المالح مع الحلو باش ما نبقاش نوض ونجي، يعني ملي نحطو نبداو ناكلو صافي نبقاو جالسين حتى يسالي الفيلم. وكيف كتقول ماما الله يعطيها الصحة وطول العمر هي والوالد، ويخلي لكم والديكم يا ربي، واللي متوفين ليه الله يرحمهم، يعني خلي الصينية مونسانه. غنبقاو هكا جالسين حتى يسالي الفيلم على خاطر خاطرو، لانه دائما كنختاروا فيلم اللي لاق الاعمار ديال بناتي. المهم كنتمنى الافكار ديال اليوم تكونوا عجباتكم، ومن هنا حتى نتلاقاو في الفيديو الجاي او الاسبوع الجاي. كنتمنى لكم الايام الزينة. بسلامه.